البنات، شوفوا شريت الياغورت ودرت stock غير ب 7 اورو. راكم تشوفوا هذه المشتريات كامل سقاموا لي غير ب 7 euros parce que كاين des promotions روعه وكاين les remboursements في l'application. باش نقول لكم donc راهو خاصني غير paquet تاع les perles ما خرجتوش من ال frigo، و paquet تاع les yaourts nature، عندي deux paquets ما خرجتوش من ال congèle. Sinon هذوما كامل استقاموا لي غير ب 7 euros. Bien sûr غادي نقول لكم كامل les détails وكلش. هاد السمانه donc اليوم 3 ولا 4 رحت على جالكم باش ندير فيديو باش نتوما ثاني تستافدوا، parce que c'est le moment pour faire les stocks، pour faire des économies. راهم دايرين moins 50% en bon d'achat واذا شريتو قيس 16 اورو. هنا صراحة البنات، باش نكون معاكم صريحه، عندي درت deux comptes différents، donc ما عقبتش بكارطه وحده. J'ai pas essayé est-ce que les كي نعقبو بكارطه وحده، زعما نديرو passage ونزيدو deuxième passage، est-ce que يعقبوا les bons؟ Donc je sais pas. انا درت بزوج cartes différentes، عندي deux bons de réduction différents. Donc كيما كنت نقول لكم، كي تشرو قيس 16 اورو غادي يخرج لكم 50% en bon d'achat، غادي يخرج لكم 8 euros en bon d'achat. 8 اورو هذاك 4 اورو تستعملوه السمانه الجاية و 4 اورو السمانه اللي بعدها، surtout franchement للناس اللي موالفين يشرو من كارفور. ومن بعد كاين فيهم les remboursements، كاين فيها في l'application تاع Shopmium. اللي ما عندهاش application تاع Shopmium، غادي نخلي لكم le code parrainage باش تربحوا فيها un produit gratuit، وثاني في l'application تاع Coupon Network. جا بغيت نقول لكم، بالنسبة اللي قالوا لي les remboursements وين حيدخلوا، اذا حيدخلوا في le compte bancaire تاعكم. Bien sûr اذا ما بغيتوش تحطوا le compte bancaire تاعكم، تقدروا يدخلوا لكم في PayPal. Donc نتوما le monde، يعني le mode de remboursement كيما بغيتو. ما نطولش عليكم، نخليكم مع la vidéo، نوري لكم غير les bons de réduction اللي خرجوا. Donc هادو هما les bons de réduction اللي خرجوا. انا خرجوا لي ربعه، j'arrive، خرجوا لي ربعه bons de réduction، هادو هما اللي خرجوا البنات. Bon voilà، le temps de midi البنات، وكلت الاولاد، غادي نغسل كوزينتي وان شاء الله فرجه ممتعة. غادي نوري لكم هذا le passage الاولاني اللي عقبته في Carrefour. Donc كيما راكم تشوفوا هذه المشتريات كامل. Donc هذا ال passage غادي نهضر لكم passage passage. Donc هذا le passage كيما راكم تشوفوا استقام لي غير ب 4 euros. Franchement انا نقول لكم c'est le bon moment باش ديروا le stock تاعكم au moins pour 2 semaines. شوفوا غادي تبيريماو le 2 premier، وهنا نشوفوا le 12 janvier. Donc vous pouvez faire، تقدروا ديروا ال stock تاعكم à petit prix. Voilà، يعني c'est vrai غادي تخرجوا دراهم ولكن غادي يخرجوا لكم les bons d'achat. انا غادي نقول لكم في هذا le passage شحال سقاموا لي، 4 euros et quelques. غادي ندير معكم الحساب كلشي en détail. المهم في هذا le passage البنات، normalement نخلص 16 اورو، خلصتهم 16 اورو، ما كانش عندي bon باش نعقبهم. في ال passage deuxième كان عندي bon، غادي نشرح لكم في ال passage deuxième. Donc شريت les Danone veloutés، donc راهم دايرينهم زعما prix choc 3 euros et quelques. هنا شريت منهم هذوما، شريت منهم زوج، شريت منهم زوج، نحيت لهم l'emballage تاعهم، راهم رميتهم directement parce que دخلتهم directement ال frigo، عاود خرجت ليهم. شريت منهم زوج البنات gâteau de riz وزوج تاع ال perles. هذوما كانوا 8، كان فيهم emballage هكا، نحيت لهم l'emballage هكا. Donc في هذا le passage normalement نخلص 16 euros et quelques، مانيش شافيه البنات. المهم نكتب 16 اورو، هو نتوما لازم توصلوا 16 euros، il faut pas dépasser 16 اورو. اذا وصلتوا ل 20 اورو غادي يخرجوا لكم غير 8 اورو تاع les bons d'achat، parce que راه كاين 50% en bon d'achat. وصلت ل 16 اورو، غادي نقصوا عليهم 8 اورو تاع les bons d'achat. هذوك les bons d'achat غادي يخرجوا لكم 4 4 pour chaque semaine. راكم عارفين كارفور سامطين، ما يمدلكمش هذوك 8 euros d'un coup باش تستعملوهم السمانه الجايه، non، يقسموهم على زوج. Donc ال bon استعملوه هنا و bon استعملوه لهيك. Donc كيفاش تقاموا لي 4 اورو؟ هذايا les perles هذوما راهم كاين le remboursement تاعهم في l'application تاع Coupon Network. انا حاطين لي 50 سنتيم كي نشري وحده، وهذوك les 50 centimes en fait نقدر نشري منهم خمس مرات. صافي غادي ندير زوج les remboursements تاع 50 سنتيم، 50 سنتيم في Coupon Network، وثاني في l'application تاع Shopmium كي عاد شريت زوج les paquets، صافي حندير لهم le remboursement تاع 30%. هما donc شفاو البنات 7 اورو، هما راهم دايرين، صراحة البنات راهم غاليين، 3 euros، donc fois 2، donc fois 30 divisé sur 100، donc غادي يرومبورسيو لي 2 اورو، 2 euros. L'application Shopmium غادي ترومبورسي 2 اورو 25. Donc 7 moins. 2,25 € تاع le remboursement. هذا غادي يدخلوا لي في les cartes bancaires، يعني هذا le passage راح يستقام لي غير ب 4,75 €. Franchement, ça vaut le coup مع les yaourts هكا. Je trouve que c'était un très bon plan parce que les yaourts, on consomme midi, soir. انا ولادي à midi des yaourts nature, c'est pour ça شريت deux paquets ما خرجتهمش، و le soir ولا au soir, soit aux fruits ولا le mélange. À midi, les fruits, le soir, c'est au yaourt et des fois, pour se faire plaisir, au chocolat. هذوما le citron, c'est pour moi. Donc, في هذا le passage, les filles, غادي نوريكم le ticket de caisse. Donc, voilà. Voilà, le ticket de caisse, les filles. Oh, voilà. Normalement يسقام لي 17,41 €. هنايا مانيش عارفه un bon de réduction كيفاش انطلق، مانيش عارفه. المهم هذا le remise تاع 5 €، هذا c'est bon d'achat انا اللي كان عندي من les surgelés. Donc خلصت كيما راكم تشوفوا 2,11 €. راكم تشوفوا هنايا في هذا le passage خلصت 2,11 €. C'est vrai, في l'autre passage خلصت 16 € parce que ما كانش عندي les bons de réduction ni rien, mais après درت les remboursements. Donc نتوما ثاني تقدروا ديروا كيما انا المره الاولى وتجيبوا les yaourts تاعكم كيما شرحت لكم، تجيبوهم gratuits، ماشي gratuits، 4 €. Donc في هذا le deuxième passage غادي نديرو ثاني الحساب مع بعض. Normalement شوفوا 17 €, bon, 41 moins 5 €, moins donc 30 سنتيم. هذا اللي قالت لي la caissière نخلص هكا. وكي نوصل للدار البنات راهم كاين remboursement تاع 90 سنتيم في الياغورت. نحو d'abord هذوك les bons d'achat parce que la promotion على les bons d'achat 4,11 €. نحو هذوما 90 سنتيم، 90 سنتيم في l'application Coupon Network, donc راهي تتقام لي 3,12 €. وثاني هذوما les perles حيديروا لي remboursement parce que paquet واحد حيديروا لي remboursement غير واحد برك. شفاو 3,21 €. Donc les perles شحال راهم دايرين؟ 78 fois 20, donc حيرمبورسيو لي donc هذا, donc voilà, 75 سنتيم. غادي نشدو le prix تاعنا شحال؟ 3,31 €، ونقصو لها 75 سنتيم تاع le remboursement تاع Shopmium. يعني هذا le deuxième passage كيما راكم تشوفوا غير ب 2,41 €. Bien sûr, هذاك les bons d'achat راهم sans minimum d'achat, donc راهم دراهم. La prochaine fois تروحوا لكارفور تشرو كيما بغيتو، و les remboursements في l'application تاع Shopmium و Coupon Network غادي يدخلوا لكم في les comptes bancaires نتاعكم. Donc هذا le passage, c'est 2 €, 2,46 €. Donc هذا le passage 2,46 € اذا ما غلطتش. وال passage الاولاني البنات، واذا كنتو شادين معايا، شحال كان le passage الاولاني؟ Le passage الاولاني كان plus, voilà. Donc هذا le passage، الله اكبر، الحق الاذان، donc 7,21 €. Franchement, انا je trouve que c'est le bon moment, surtout اذا شريتو، يعني ديروا ال stock تاعكم. راه شوفوا راهم يتبيريماو le mois de 6 جانفيي، هنايا le 9 janvier, le 4 جانفيي 2025. يعني au moins تقعدوا هاد زوج سمانات هذوما تاع les vacances، الولاد راهم في l'école، تكونوا tranquilles.